السلام البنات، كي لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي بخير. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا الدرس الثالث في تطبيق هذا الموديل. الدرس الثاني خليناه هنا، كيف ما قلنا فتحنا ثلاثة ديال الكوزات، جوج صغار وواحدة كبيره. دابا غادي نبداو نسدو في هذا الشكل V التحتاني، وغادي نبداو نسدو في هاد الكوزات، وغادي نكبروا الكوزه الكبيرة الوسط. اللي بغى يكون عنده مثلا ربعه ديال الكوزات هاد الصغار في الجناب، كيمكن ليه يستمر بهاد الطريقة اللي خدامين بها، اللي بدينا بها. كنرتفع بثلاثة السلسلات كيف العادة، وغادي نجي فوق العمود الموالي غنخدم فوق منه عمود كيف ما كتشوفوا معايا، ومباشرة غادي نجي لفوق جوج سلسلات غادي نخدم جوج اعمدة. هنا البنات راه صافي ما بقيناش كنوسعوا في الكوزه باش غادي نبقى نخدم وسط هذوك جوج اعمدة. كنخدم جوج سلسلات وكنخلي جوج اعمدة، وكنخدم 6 ديال الاعمدة فوق 6 ديال الاعمدة اللي لتحت. كيف ما قلت لكم البنات هنا الطريقة راه كتختلف، صافي كنحبسوا ما كنبقاوش نخدموا جوج اعمدة وسط هذوك جوج اعمدة الاولين، لا اللي على اليمين ولا اللي على اليسار، لان صافي هذا هو الحجم ديال الكوزه اللي باغين. الا كنتو باغين تزيدوا، باغينها كبر هاد نص طوق باغين ديروه كبر، كتبقاو زايدين كيف ما قلت لكم، كديروا 4 الكوزات صغار على اليمين و4 على اليسار. انا اكتفيت غير بثلاثة، صافي كنحبس التكبير ديال الكوزه، كنخلي جوج اعمدة وكندير جوج سلسلات، وكنجي وسط هاد جوج سلسلات كنخدم جوج اعمدة، وهاد 10 الاعمدة كنخدم فوق كل واحد عمود. غيولي عندي 14 عمود، 10 اللي كاينين و4 اللي كنزيدو، جوج على اليمين وجوج على اليسار. وكاينه واحد الحاجة اخرى البنات بالنسبة لهاد الكوزه الكبيرة اللي الوسط، بغيتو ديروها كوزه مضوبله كيمكن لكم تخدموها كوزه مضوبله، بغيتو ديروها كوزه مشبكه يمكن لكم ديروها كوزه مشبكه، كيف ما باين في هذاك الموديل اللي حطيت لكم في الاول. كنبقاو مستمرين بهذه الطريقة فوق كل عمود عمود. بالنسبة كاينه واحد الطريقة البنات هنا، الا كنتو خدامين ولقيتو راسكم يعني جيتو حتى الاخر بغيتو تسدوا الكوزه ولقيتو راسكم راكم نسيتو شي عمود ما درتوهش، هنا كاين الحل. عوض ما غادي تسربيه كيمكن لك تزيدي عمود، مثلا عمود كتخدمي فوق منه جوج ديال الاعمدة، هكا ما كيبانش الفرق. ماشي بحال الخدمة ديال الراندا، الراندا الا نسيتها غير عقده وحده يعني كخاصك تسربيها كاملة حتى توصلي لهذاك الخطا. بالنسبة للكروشي لا، هنا كنوصل لجوج سلسلات كنخدم فوق منهم جوج اعمدة، وكندير جوج سلسلات كنخلي جوج اعمدة، وكنخدم 6 ديال الاعمدة. بالنسبة لهذا الموديل البنات كيطلبوه ليا بزاف، حيت كيكون معمر العين، عاطي العين وراقي في اللبسه ديالو، خصوصا في جوهره كيجي ما نقولش لكم عليه، كيجي زوين بزاف. كنبقى مستمرة بهذه الطريقة فوق كل عمود كنخدم عمود. بالنسبة لاول مرة راه كيدوخ شوية، ولكن غير كتخدميه المرة الاولى المرة الثانية صافي كيولي ساهل عندك. كندير جوج سلسلات وكنجي فوق هاد جوج سلسلات كندير جوج اعمدة، وركزوا معايا هنا ثاني، ما كنزيدش نخدم وسط هذوك جوج اعمدة، كنجي فوق العمود الثاني كندير عمود، وفوق العمود الاخر كندير عمود، كنحصل على 4 الاعمدة كيف ما كتشوفوا معايا بهذا الشكل. كنرتفع بثلاثة السلسلات، كنقلب العمل وكنجي فوق هاد 4 الاعمدة، فوق كل عمود كنخدم عمود. بهذا الشكل. وكنجي لهاد جوج مباشرة، كنجي لهاد جوج سلسلات كنخدم جوج اعمدة. كندير جوج سلسلات وكنخدم، كنخلي جوج اعمدة وكندير جوج اعمدة. كنخدم جوج سلسلات وكنخلي جوج اعمدة، وكنجي مباشرة لفوق هاد جوج سلسلات وكنخدم جوج اعمدة، ومباشرة فوق هاد الاعمدة ديال الكوزه الكبيرة كنخدم فوق كل عمود عمود. كنبقى مستمرة فوق كل عمود كنخدم عمود. من بعد ما كنكمل الخدمة فوق هذيك الاعمدة مباشرة كنجي لها جوج سلسلات وكنخدم جوج اعمدة. خدم جوج سلسلات كنخلي جوج اعمدة، وكنجي لها جوج اعمدة للوسط كنخدم فوق كل عمود عمود. جوج سلسلات كنجي وسط، كنخلي جوج اعمدة وكنجي وسط هاد جوج سلسلات كنخدم جوج اعمدة. سال ليا انا الحرير، غادي نعاود نطولو بهاد الطريقة كيف ما كتشوفوا. وكنلوي على صبعي وكنبدا خدامه. نزيد العمود الثاني وكنجي وسط هاد الاعمدة وكنخدم فوق كل عمود عمود. كنرتفع بثلاثة ديال السلسلات كيف ما كتشوفوا معايا، الخدمة غدا وكتوضح. كنجي فوق هاد الاعمدة كاملين كنخدم فوق كل عمود عمود، وغير بشوية البنات باش ما تلفوش كيف ما قلت لكم، خصوصا اول مرة راه كيكون شوية ديال التوتر. حاولي. غير بشوية بشوية ان شاء الله حتى تضبط الامور. مباشرة كنجي فوق هاد جوج سلسلات كنخدم فوق منهم حتى هما جوج اعمدة، كندير جوج سلسلات وكنجي نخلي جوج اعمدة، وكنجي فوق هاد جوج سلسلات وكنخدم جوج اعمدة، وكنكمل الخدمة فوق هاد الاعمدة كاملين. كنخدم فوق كل عمود عمود. بالنسبة لهاد السطر البنات، هنا راه كملت سديت الكوزات الصغارات اللي في الجناب والكوزه اللي الوسط وصلت النص. دابا غادي نبدا نفتح في كوزات 3 في الجناب، وغادي نبدا نسد في الكوزه الكبيرة اللي عندي الوسط. كنستمر بهذه الطريقة، فوق كل عمود كنخدم عمود. كنجي للكوزه الثانية هنا كندير جوج سلسلات وكنسدها، كنجي فوقها جوج سلسلات وكندير جوج اعمدة، والاعمده اللي قدامنا كنخدمو فوق كل عمود عمود. وهنا العمود الاخير. كنرتفع بثلاثة ديال السلسلات، وهنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا راها واضحة الخدمة. هنا في عندنا راها باينة، والنص ديال الكوزه الكبيرة والكوزه الصغار. نتلاقاو هنا، غادي نحبس معكم ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي اللي غادي نفتحوا فيه الكوزات الصغار وغادي نسدوا فيه الكوزه الكبيرة. وشكرا بزاف بزاف البنات على الدعم والتشجيع ديالكم ليا، كنشكركم بزاف بزاف. ما تنسونيش من like واشتراك وال partage. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.